حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنق كريزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم الجن يخلع فينا. واسمع، كون راجل، كون راجل امشي معايا، عيب شو نروحوا للسطاد. لا يا خويا، انا راجل كي نطم الدراهم ونخبيهم في جيبي. روح روح تغني في السطاد، روح. السلام عليكم. وعليكم السلام. خو اسمع، انا حلفت كي رحت l'Europe والله قلت نزيدش ندخل للسطاد في الجزائر، بصح اليوم ندخل. وين؟ هو غير يا رمزي، ريا شوفوا تلفزيون، قعدوا ندسوا نضحكوا بيتزا، واش راني في السطاد ماني فاتر. تكذب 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 تكذب. والله ما نكذب. ماشي ticket ماشي noir في ال guichet الغاشي. امشي اخويا. ساعدنا اخويا. امشي اخويا، فهم زاد على ال guichet برك. هاي الاخر هاي. بارك الله فيك. عمر راك تاعك، عمر راك، روح روح روح. سلام. وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ راح هذا المال. ممنوع ممنوع، قلت لك خليني. حاولي فلوس في الدخلة، بصح قلت معليش. ما تهضرش معايا بزاف. دخلت للسطاد فرحان، عيطت، غنيت، شطحت، بصح مع الاخر سرقوا لي تليفون. mais طاحت sanitaire، نشرب الماء تاع سيتينا، هذوك يساوني. ما تضربش بالموس، ما تضربش بالموس. تجبد تجبد، ما عنديش تليفون. تتقاس بالموس، تجبد. عندي غير كواط. لا carte d'identité وديرها. الموس لا غاي. واش داني نروح للسطاد؟ ماش قرعه، زيد خلصت عليا ب les piquets. عباك l'Europe لي كاع عاقلين عندهم famille، انا نحب هنا الجزائر نشوفها، نحب نشوف هذوك les chauffeurs، عباك les chauffeurs هذوك يهبلوك. والله عاد درواس خو، gros joueur. الدرواس تاعك هذا وطيناش كاع سما، ما قيسو ال journal. يا اخي عمر بختار 10 وانا نسيت. صح الله يرحمه. يما كل شيء شحال راهم؟ مازال ما بداوش. علاش راك مقلق هكذا؟ ريكليلي يعني تلعب ريكليلي. اسمع اسمع، اليوم نربحوا باذن الله 5 ولا 6، ما تقول لي والو. بهاد l'équipe هي نتايا. شنو دار؟ شنو دار ال joueur هذا؟ كسر الليل هذا، اقسم بالله غير نخسروا اليوم والله. يا ربي هذا هو الماتش، هذا هو الماتش. قطع حوايجي نخسرهم، قطع حوايجي نخسرهم والله غير نقطعهم. خو اكسيون الاولى اش بيك؟ الاكسيون الاولى استنى 40 دقيقة. خويا اسلام راه ما يطلعش مالك، راني جيعان يا خويا والله. يا خويا روح كل وحدك، انا كي نربحنا. يا يما يا يما اسكت. بهدف دون رد امام جمعية شريف شبيبة القبائل، انهزمت بهدفين لهدف امام مولوديه الجزائر. كانت تجربتي ماركو هدف لهدف. يا يما ما تفكرنيش، جياسكم خاسرين. تسمع حنا الاولين، حنا الاولين، ماكش عارف الاولين. فهمت انا واحد الوقت كنت نطلع للسطاد، بصح دوكا راني نشوف عفايس تبدلوا، ultras tifosi tifosi موضة لا موضة. عادوا les ultras والله غير صح. لا موضة. عباكش معناتها ما يشوفوش كاع الماتش، تقعد تما هكذا تشوف الماتش، ما قاعد واحد داير هكذايا، داير ما يشوفش كاع الماتش، ملي يبدا الماتش هو هكذايا واقف يشوف فيك. تجيك في مخك انت هذه ماتش منا هو يشوف. اقسم بالله غير شغل زعما شغل هو زعما شغل chef d'orchestre. هاي هي وبصح عبا كيفاش هو؟ هي شو ambiance بصح. بوسي بالسيلو. ريرا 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 ريرا. شبيك يا ولاد شبيك؟ اسمعوا بنهار اليوم كل سمانه تبدوا لي كاع 50,000 كاع. هبز انا مانيش فاهم، داير شمه ولا شوينغو؟ شمه شمه اخو. مستخبيه انت انت عاقل انت، وين دير شمه هذايا؟ ايه بصح عاقل كنت من صلاحي انا من نهار اليوم اصياب يا شريك. ساجا وقيلا واش شريكي؟ يا خو عجبتوني والله غير fort يا خو، حبيت نولي معاكم يا خو. اسمك ما بك شكون هنايا؟ شكون نتوما؟ هاتشو اسمك هاتشو نهضر معاك. هذا باين لاباس به، هاي الببوس. شوف تولي معنا. حنا اسيابي. مليح مليح. شوف اسيابي لازم تكون كيما حنا، ما تخافش، لازم تصدم، ما كاش الله. ما نخافش ما حنا نخافش. les Anglais، حنا les Italiens، حنا كاع. ما نخافش. هكذا شريكي. Bon الحاجة الاولانية لازم ت protéger ال logo، ال logo هو باباك، هو يماك، هو كلش. سما انا من نهار اليوم بابا ويما ما يصرفوش عليا، اللوغو يصرف عليا. إيه انت مهبول تاع، حنا نصرفوا على اللوغو. قول لي وليدك، هو اللوغو وليدك، انا نصرف عليه. واسمك دوك نفهمك. شوف حنا دوك نبيعوه هدايا، حنا نديرو به craquage، نديرو به تيفو، لازم دراهم هكذا نلموهم كل سمانه 100,000 minimum، راك فاهم شريكي؟ باش هكذايا ن défendi و العلام، لازم اللوغو حنا نخرجوا meilleur ultra في l'Algérie. وكي نخرجوا حنا هما meilleur ultra في الجزائر واش نربحوا حنا؟ تربح ما تربح والو، حنا باش نربحوا l'honnêteté، حنا نولو honorés. فاهم كيفاش؟ حنا لازم نكونوا خشان، حنا لازم ن encaissi و الضرب، لازم ما نخافوش من الدولة، حنا نصدموا فيهم كاع، حنا يا عباك مليحة. Les joueurs معليش يخسروا، حنا العلم ما يطيحش. مليحة، راني معاكم، انا راني معاكم يا خو، خلاص راني معاكم يا خو. معنا خلاص. شوف اسمع، الا حبيت تولي معنا هاد القمجه غير نحيها. ما عجباتكش. هادي هي، خاطر دوك تسيني معنا. نحيت ولي بلا تريكو وتقعد تصوتي، وإلا بديت تصوتي معنا وانت عريان لازم عام complet. يا خو بصح انا نصوتي يا خو تقعد بيها، انا نحي عباك في tricot de peau، tricot de peau في الدار. نمرض يا خو والله غير نمرض يا خو. انت يا ليك حنين واسمك. نتعانقوا نتوابق مع توابق، نسخنوا هكايا ونبداو نصوتي. خلاص يا خو. شوف اسمع، انا ن entraîner، نبدا ن entraîner ب tricot de peau. ومن بعد ساهل يا خو، باش راك تعرف واحد يبداها غير بالعقل، ما نبداش direct بلا تريكو يا ابا حنا هنا رمزي 9 صباح في السطار، من 9 صباح يصوتي، من 9 حتى العشية. والماتش على قداش؟ 5. افطر افطر. يا خو انا مازال يا خو، انا عييت يا خو، 6 سوايع مازال ما بداش الماتش هذا. هذا والو باش تصبر خو. وقعد نصوتي انا، وقعد هذه يا خو، هذه هي طلع، ادخل معنا صوتي. انا نحبس يا خو. انا ما تحبش، ممنوع خو. ممنوع. ما صوتي بدا تصوتي. هادي خلاص، واذا فت بديت تصوتي السلام عليكم، والله ما تحبس. Complet. والله ما تحبس وتشوف تولي تصوتي اكثر من les joueurs. وفي الصيف، في البرد، في الشتاء، كاع نقعد نصوتي. تولي تصوتي وما على بالهمش كاع بك، ماشي غير في الصيف ولا في الشتاء. وين جات؟ وين جات؟ يماك وتدوخك كي تبدا تصوتي. يا عمر زوج حليب يا. شبيك تصوتي يا صاحبي؟ شبيك؟ لا غالب. تريح هكا وش بيك؟ لا غالب عمر، راني مع l'ultra يا اخي. شكون وصل عمي حبيب؟ وش بيك تهدر؟ عمي حبيب ما نقدرش نحبس les ultras حنا عمي حبيب. عاد براسك طلع في الصطاد هنا هنا boulangerie هنا وش بيك؟ ما تمسخش بينا، انت ب tricot de peau ما قدرتش تحوس بلا تريكو. الصيف يا الصيف وبرد يا حسرة. اسلام خذ السطاد سليم. فارغ هذا. هذه قاطره، هذه شنو هذه قاطره هذه؟ ويكلو. لا نحن فيهم باش يسيبورتي روحهم عندهم. نحن فيهم عندهم شي سيبورتي. يا حلا يا حلا الله الله يا سيدي، يا حلا يا حلا الله الله يا سيدي، يا حلا يا حلا الله الله يا سيدي. الله عليك. وش بيك؟ وش بيك؟ فايزين والله كبير، فايزين والله كبير. فيك تسلم تكرام عيوني. حياك الله، شكرا شكرا شكرا، حياك الله، تسلم يديك. امسكها يا ولدي، ضيف له وحده، ضيف. I am Englishman in Qatar. I'm from Australia. Yes. والنصر اليوم راح يفوز، راح يفوز. دهس دهس. نحيت شو تريكو؟ قمجه جيب يدك. لازم تاكل ديرهم كاع، تاكل ديرهم كاع. عاود. ثاني جاي على ما فهمتش انا. يما رقيلو الجن. اسمع راحت لنا كلمة الاخرى نحوس عليها. كامل. جايون خمسو هكذا normal normal.